لم يبقى من العمر إلا صبابة، فهل تراني أمضي دون أن أراك؟ إن كنت من أهل الفوز ما عساي أقول لأجدادك إن سألوا حالك، وإن كنت من أهل الخزي ما عساه ينفعني إن حرمت من لقاك. كلا وحاشا لكرمك أن يجافي عبدا مقصرا بأعماله قد جافاك. ألست الرحمة الواسعة التي تسع المحبين كما جاء عن أجدادك؟ أم تراني ألجأ إلى غير كهفك؟ أم تراني يائسا فلا أبلغ سمعك؟ اینجا مرکز مقاومت است.